حديث أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا غيره على 11 ركعة. فلو صح الاستدلال بهذا على التسليم بصحة هذا الاستدلال، لأننا نقول أن قيام الليل غير الوتر وهو مقرر عند فقهاء، فلو صح الاستدلال به ففيه نظر. فإن أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها إنما روت ما رأت، وليلتها ليلة من 9، أليس كذلك؟ فقد جاء في أحاديث أخرى أنه كان يصلي 13 ركعة، وجاء أنه صلى 9، وجاء أنه صلى 17 ركعة. فلم يعد هذا دليلا قاطعا في المسألة. كيف وقد كانت سنة الخلفاء الراشدين التي صحت عنهم، كما صح عن عمر أمير المؤمنين رضي الله تعالى عنه وعلي بن أبي طالب رضي الله تعالى، أنهم كانوا يصلون، ويقول الراوي يزيد بن رومان على عهد عمر، وكأنه إجماع لا نكير فيه، ولم يعرف لهم مخالف. فكيف ينكر هذا ويشدد على الناس فيه؟ الذي نريده فقط أن يكفوا عن التشديد في الإنكار. إن كان ولا بد فلا يشدد النكير على الناس ويبدع الناس في أمر مشى عليه علماء وأئمة وجهابذة ومذاهب معتبرة بالإجماع. نعم.